رشا بن عمار، responsable relations publiques في ال 14 CNEP. والله احنا ال rôle نتاعنا انه احنا نكونوا l'intermédiaire بين l'OCI وبين les participants. احنا نوصلوا les informations الكل اللي لازم يعرفهم ال participants في ال congrès. والله le meilleur moment هو كي احنا مشينا بعد في ال congrès وكل، مشينا نحكيو مع العباد في ال réception، معناها شنو عجبهم شنو ما عجبهمش، ونلقاو بالحق les premières années ياسر معناتها فرحوا اللي هما حضروا ال congrès ويحبوا يزيدوا يحضروا les congrès اخرين.